مرحبا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية. رجعت لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو مشتريات، مشتريات بسيطة، وبدينا نحضر يعني شغلات رمضان، وراح نجمع غراض رمضان، بما انه ما نقدر نشتريهن كلهن فرد مرة، فنجمع الحاجيات ومن رمضان ان شاء الله تكون عندنا الشغلات اللي نحتاجها ونستعملها. وهنا اشتريت هذين من محل الحاجة بألف، وأكو حاجات أكثر من ألف. هاي الملاقط والفرشة هاي بالحاجة على ألف، وذني الجلافات مالت الماعين أو الكواب هم بألف، كلش حلوة وصغيرة، تفيد للكواب، الاستكاين، الگلاصات. وهمين عندي سيم وجلافات كبار، هاي لا استعملها للماعين. وبخور جبت هذه النوعية 3 بألف، وهذا البخور همين بألف، ريحته كلش طيبة. هذا البخور همين بألف. هواي اكو شغلات حلوة ورخيصة. هذا الشكردان همين بألف، هاي بألف، أنا عندي وحدة هاي بس هاي جبتها على مود رمضان. وهاي القلاصات جبتها، وبعد أحتاج أصغر، حجم أصغر من هذني هم أجيبه. وهذا المج أو الكوب همين بألف، حراري. هذا الصابون نوعيته كلش زينة، هاي 3 بألف، وأكو أكبر منه الوحدة بألف أو بثلاثة أرباع. هاي السجاجين بألف. طبعا أنا دائما استعمل السجاجين الصغيرة، ما أحب الكبار. وهاي الخواشي لازم كل ما أروح أو كل فترة لازم أشتريهم، لأن أكثر شي يضيع عن عندي هن الخواشيك ما تتشال. وهاي هم الصابون جبت كمية. وهذين البيزات هم بألف، وهاي كان سعرها 3000. هاي للسيل جبتها، أنا ما أحبها بس لازم يعني نخليها على مود الأكل اللي يطيح ما ينزل بالهاي. هاي الصابون السائل سعره 1500، نوعيته حلوة وعطره حلو. بعد شنو جبت؟ زاهي، وجبت الزاهي هذا معطر الوزير، هذا عراقي، نوعيته هم حلوة، هذا بألف، والزاهي ب2000. وبعد شنو جبت؟ جبت هذني ويا المسواك الأسبوعي اللي أنا نزلته وصورته. طبعا ارتفاع سعر الدبس والراشي عندنا هنا بالبصرة، والتمور والقيمر، ولا بما انه الخليجيين ظلوا ياخذون، وحتى الشاي. هذا الشاي الغزالين كلش خوش شاي، سعره 2.5، والراشي ب3، والدبس ب1500، وهذا كان ب2.5 دورة. هاي بألف القهوة. هاي الشعرية الوحدة على 500، وهاي بثلاثة أرباع، وهذا ب1000، نوعيتين مختلفة. ب1500 الطحين الفاخر. وهذا نشا، النشا دايما استعمله بالخلطات، فصار كل فترة أنسى أجيبه، هالمرة جبته. وهذا دبس الرمان. هاي المشتريات مال تقريب أسبوع إذا يكفن، وأكو شغلات تبقى هواي. وهذا الزاهي قلت لكم ب2000. عندي هذا الدبس الرمان نوعيته زينة، أكو الحجم الكبير همين ب1000، بس ذاك يكون خفيف، وهذا لا مركز، بس هو نفس الطعم. وجبت هذا شامبو دورة، بعد استعمله واشوف شلون. الأكثر أستعمل بيرت، ولو هو بيرت هم مو زين. وهاي المعكرونة همين أستعملها، اللعيبي كلش يعني زينة نوعيتها. وصلنا لنهاية الفيديو.